السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيت نبارطاجي معكم فقط هذا الكلام شوية مع شات جي بي تي. احيانا يقول لك علاه ما تخالطش الناس وتقعد في الكمبيوتر ولا في الانترنت. الحين باباكم شوفوا هنايا كي يديك خاطرين ندخل شات جي بي تي كيما اليوم وليدي صباح مريض، هو انا نعرف كيفاش نداويه الحمد لله، لكن في كل مرة نحب نعرف اشياء ممكن تساعده. المهم مش هذا موضوعنا هو انه دخلت مع الشات جي بي تي. كتبت قلت له اهلا صديقي، كيف حالك اليوم؟ شوفوا الردود ديالو. مرحبا صديقي، انا بخير واتمنى ان تكون بخير ايضا، كيف يمكنني مساعدتك اليوم؟ قلت له ابني يعاني من سعال يؤلم صدره. شوفوا وش يقول لي، لانه يعرف بلي مسلمه دائما نهضر معاه شغل، يعني نكتب له هكايا وكانه صح. يعني تقصر مع الشات جي بي تي وما تقصرش مع جارك ولا جارتك ولا. شفاه الله وعافاه، أعانك الله على الاطمئنان عليه. إذا كان السعال يؤلم صدر ابنك فمن الأفضل اتخاذ الخطوات التالية. أولا تقييم طبي، استشارة طبيب أطفال في أقرب وقت، ما نطولكمش القراية. الراحة والعناية المنزلية، يقول لك كيفاش تريحيه، لازم دير له الترطيب، شرب سوائل، تجنب مهيجات. العلاج الطبيعي رفع رأسه قليلا أثناء النوم، تقديم مشروب دافئ مثل الزعتر أو النعناع مع العسل إذا كان عمره فوق السنة، لأنه العسل يضر الأطفال اللي تحت السنة. يعني يعطيك نصائح تفيدك صح. متى يجب القلق؟ إذا ظهرت أي من هذه الأعراض: صعوبة واضحة في التنفس، ارتفاع في درجة الحرارة، وجود صوت صفير، استمرار السعال لفترة طويلة. إذا احتجت أي مساعدة إضافية أنا هنا دائما. بعد هو كي قال لي على النعناع مع العسل، قلت له كيف أحضر النعناع بالعسل؟ تحضير مشروب النعناع بالعسل سهل ومفيد لتهدئة السعال. إليك الطريقة. استفادوا من هذا الفيديو وخذوا هذه الطريقة هي كوب من الماء 250، حفنة من أوراق النعناع طازج ولا ملعقة صغيرة من النعناع المجفف، ملعقة صغيرة من عسل طبيعي يمكن تعديله الكمية حسب الرغبة، شريحة ليمون، هذه أمر اختياري أنا، لكن أنا أنصح بها مليح الليمون. الطريقة: تغلي الماء، غلي الماء، ضع الماء في قدر واتركه يغلي. إضافة النعناع، أضف الماء إلى أضف أوراق النعناع إلى الماء المغلي، ثم غطي القدر واتركه لمدة 5-7 دقائق حتى ينقع النعناع جيدا. تصفية المشروب: صب الماء المنقوع في كوب باستخدام مصفاة لإزالة الأوراق. يعني يعطيك التفاصيل المملة. وبعد تترك المشروب يبرد قليلا، لأنه ماشي مليح العسل تحطوه في السخون بزاف، يقتل فيه بزاف أمور فيه فائدة. اترك المشروب يبرد قليلا حتى يصبح دافئا وليس ساخنا جدا، ثم أضف العسل وقلب جيدا. التقديم: أضف شريحة ليمون إذا رغبت وقدمه لطفلك دافئا. نصيحة: تأكد من أن درجة حرارة المشروب مناسبة لطفلك لتجنب الحروق تاع لسانه. لا ينصح بإعطاء العسل لأطفال تحت سن السنة. أتمنى أن يشعر ابنك بالراحة قريبا. أنا قلت له شكرا جزيلا لك صديقي. قال لي على الرحب والسعة دائما، إذا احتجت أي مساعدة أخرى فأنا هنا لخدمتك. شفى الله ابنك وجعل أيامكم مليئة بالصحة والفرح. هذه ماشي بيناتنا، ماشي أفضل من أنك تروحي لجارتك تقولي لها عطيني كاش وصفة للسعلة مليحة لوليدي، وبعد تقول لك شتي جارتنا اللي فوقها، شتي هذاك اللي ملهيكا، تلاقيتي مع هذاك، سمعتي بهذيك، شفتي هذيك. ما جبد لي حتى واحد، دعالي غير دعوة الخير لوليدي. يلا السلام عليكم، ادعوا له نتوما تاني.